روى الإمامان البخاري ومالك عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليلة، فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على الناس فقال لهم: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب، وأما من قال امطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. وروى الإمام النسائي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: ما أنعمت على عبادي من نعمة إلا أصبح فريق منهم بها كافرين، يقولون الكوكب وبالكوكب. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جعل الله تعالى الماء سر الحياة في هذه الأرض، كما قال تعالى: وجعلنا من الماء كل شيء حي، وأنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها. فبالماء تنبت النباتات، وبالماء تتكون الثمرات طعاما للإنسان ورزقا، كما في سورة الأنعام في قول الله عز وجل: وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا. ولقد اكتشف علماء النبات أن جزيء الماء مكون من هيدروجين وأكسجين، هو مادة خام ضرورية جدا لعمليات التمثيل الضوئي الكلوروفيلي في الخلايا النباتية الخضراء. الخلية النباتية تستمد ثاني أكسيد الكربون من الجو، جزيء ثاني أكسيد الكربون تستعمله كله بالإضافة إلى ذرات الهيدروجين الموجودة في الماء لتكون الثمرات. ماذا يتبقى؟ يتبقى الأكسجين الموجود في جزيء الماء فينطلق إلى الجو، وبه تتنفس الأحياء. يعني كل الأكسجين اللي في الجو من جزيء الماء. إذن فمن الماء نطعم، ومن الماء نسقى، ومن الماء نتنفس، وذلك من بعض المعاني في قول الله عز وجل: وجعلنا من الماء كل شيء حي. في سورة الأعراف يقول الله عز وجل: وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون. لعلكم تذكرون. نجد أفعال الرزق في الآية 4: يرسل، سقناه، فأنزلنا، فأخرجنا. الضمير فيها جميعا يعود إلى الله عز وجل، لأنه لا رازق سواه ولا طاعم غيره. يتكون المطر بفعل قوانين فيزيائية قدرها الله عز وجل وأمر بها في هذا الوجود.
فهي من فطرة الخلق التي فطر الله هذا الكون عليها. فتكون السحب مثلا، نزول المطر، هو من أمر الله ومشيئته، حقيقة لا نقاش فيها، لأنه متعلق بالرزق. نزول المطر متعلق بالرزق، والله تعالى هو الرزاق ذو القوة المتين. كل عمليات تبخر الماء من سطح البحار وتكثفها في الجو سحابا ثم نزولها مطرا بعد ذلك هو من خلق الله وأمره. فذلك قول الله تعالى: ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. كل الجبال الشامخة تكسى قممها بالثلوج، ذلك أن درجة الحرارة في طبقات الجو العليا حيث تصل قمم تلك الجبال تكون منخفضة جدا تحت درجة تجمد الماء. من هنا نجد أن قمم الجبال مكسوة بالجليد حتى ولو كانت في المناطق الاستوائية. يذوب الجليد في الفصول الحارة من العام، وتمتلئ الأنهار بالمياه الغزيرة الآتية من أعالي الجبال، مما يسبب ارتفاع منسوب المياه في تلك الأنهار أو الفيضانات في كثير من الأحيان. يذوب الجليد قطرات، إلا أن تلك القطرات تسبب كميات هائلة من الماء الذي يغذي الأنهار ويملأها ماء وفيرا. إن الأنهار تنبع دائما من الجبال العالية، وماء تلك الأنهار إما من ذوبان الثلوج التي تكسو قمم تلك الجبال بكميات هائلة، كما يوجد ذلك عادة في المناطق المعتدلة والباردة، وإما من هطول أمطار غزيرة كما يحدث عادة في المناطق الحارة. وقمم الجبال العالية تكسوها طبقات كثيفة من الثلوج مثل جبال الألب مثلا، حيث ينبع نهر الدانوب وأنهار أخرى، وجبال الأورال بروسيا حيث ينبع منها نهر الفولغا وغيره، وجبال الهيمالايا في شمال الهند حيث ينبع نهر الكانج وأنهار أخرى، وجبال روكي بأمريكا الشمالية حيث ينبع نهر الميسيسيبي. وتوجد جبال عالية تهطل على سفوحها الأمطار الغزيرة تكون منابع الأنهار مثل جبال الحبشة ووسط أفريقيا حيث منابع نهر النيل، وجبال الأنديز بأمريكا الجنوبية حيث منابع نهر الأمازون. وينساب ماء النهر من أعلى الجبل إلى أسفل الوادي، وتعترض بالطبع الكثير من الشلالات والجنادل، ولا نجد نهرا ينبع إلا من جبل. لذلك نجد أن تيار الماء في النهر يجري من المنبع إلى المصب، ويبدأ النهر صغيرا في المنبع، وما يلبث أن يتجمع أو تتجمع النهيرات فتصير نهرا أكبر، وهكذا. تتكون السحب الممطرة في فصول معينة، وفي مناطق أخرى في العالم تتكون السحب الممطرة طوال العام، ويهطل المطر مكونا كميات هائلة من الماء تجري في الأنهار، ولا يحدث ذلك إلا إذا سقط المطر غزيرا على سفوح الجبال. أما إذا سقط في الوادي فإنه يسقي الأرض أو يكون في البحيرات. ينزل المطر من السماء إلى الأرض يحمل أسباب الرزق للإنسان في هذه الأرض، وتنمو نباتات وأشجار معينة على قمم الجبال، حيث تتكون الثلوج مثل أشجار الصنوبر مثلا التي تناسبها تلك الحرارة المنخفضة. هكذا نرى الأمطار تنساب من قمم الجبال العالية إلى النهيرات
ثم الأنهار. وترتفع السحب وتتحرك الرياح، إلا أن قمم الجبال العالية كثيرا ما ترتفع فوق مستوى السحب، لذلك نجد أن السحب تسبح في الجو بين قمم الجبال. سحب الآن يعني قمم الجبال عالية جدا ووصلت إلى مستوى السحب كما نرى في هذا الفيلم. وصلت قمم الجبال من العلو إلى مستوى السحب. هذه السحب ستسقط مطرا غزيرا وهذه الأنهار بالمزيد من الماء. وليس ماء المطر فحسب ينزل من السحب، بل وينزل الثلج أيضا كما رأينا في هذا الفيلم ينزل من السحب. هذه السحب الكثيفة سينزل منها المطر، لأن هذه السحب الركامية. وينزل الثلج من تلك السحب أيضا في المناطق الباردة، وسوف يذوب الثلج ويتحول إلى ماء يجري في الأنهار يحمل الرزق للكائنات الحية جميعا. إن الماء ينزل من السماء ثلجا أو بردا أو ماء، وبعبارة أخرى ينزل الماء من السماء بصوره المتعددة يحمل الرزق للإنسان في هذه الأرض. الماء في دورة بين السماء والأرض، دورة مستمرة، يتبخر الماء من الأرض إلى السماء وينزل من السماء إلى الأرض مطرا فيحيي الأرض بعد موتها. نزول الغيث لا يقدر عليه إلا الله عز وجل، ولقد نزلت هذه الحقيقة في سورتين في القرآن الكريم، الشورى ولقمان. في سورة لقمان يقول الله تعالى: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث. وفي سورة الشورى يقول الله تعالى: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وسمي الغيث غيثا لأنه يغيث الخلق، والغيث هو ما كان نافعا للناس في وقته يغيث الناس. أما المطر فقد يكون نافعا وقد يكون ضارا في وقته وغير وقته، لذلك جاء ذكر الغيث في القرآن الكريم في مجال الحديث عن الخير للناس، وجاء ذكر المطر في سياق الحديث عن إهلاك الأمم السابقة وعن الأذى الذي يصيب الناس، كما جاء في سورة الأعراف: وأمطرنا عليهم مطرا فانظر كيف كان عاقبة المجرمين. وإذا أنزل الله تعالى الماء من السماء فقد أنزل خيرا منه للناس، كما قال الله تعالى: وأنزل من السماء رزقا. وما ينبغي أن يرد الناس ذلك إلى قدرة أحد غير الله عز وجل أو إلى مشيئة أحد سواه، وجاء ذلك في هذا الحديث القدسي الشريف. روى الإمامان البخاري ومالك عن زيد بن خالد الجهني رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليلة، فلما انصرف النبي صلى الله عليه وسلم أقبل على الناس فقال لهم: هل تدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال:
أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب. وأما من قال امطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر بي مؤمن بالكوكب. وروى الإمام النسائي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: ما أنعمت على عبادي من نعمة إلا أصبح فريق منهم بها كافرين يقولون الكوكب وبالكوكب. الحق سبحانه وتعالى خلق الخلق ولم يشهد أحد من خلقه كيف خلقه، ولذلك كان ولا بد أن يقول الله لنا: أنا خلقتكم بصفة كذا وخلقت السماوات والأرض بصفة كذا. إذن فهذا أمر لا يكون إلا من الله. فإذا تدخل أحد من البشر وقال خلقنا كذا ولا خلقنا كذا، نقول له أنت ضال ومضلل. والله سبحانه وتعالى جعل في كتابه مناعة للمؤمن حين يسمع ذلك. فقال سبحانه: ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. إذن فقد حكى الله أن مضلين سيجيئون ويقولون في خلق السماوات والأرض وخلق الإنسان ما ليس له سند من الصحة. فالحق يقول: أنا خلقت، والمخلوق حين يخلق لا يدرك كيف خلق. فإذا قال لكم أحد أنه خلق بصفة كذا فلا تصدقوه، فهو مضلل. إذن المضللون الذين ضللون بمثل هذا الكلام شهادة على أن هذا الكلام من الله، وإلا لو لم يقولوا ذلك لطالبنا الله وقلنا أنت قلت مضلين، ما حدش قال لنا كلام زي ده. إذن فقولهم هذا دليل صدق الله فيما أخبر. تعال بقى، لو أن إنسانا سقطت به طائرة في صحراء ولم يجد أحدا وجاع وعطش ولا لقاش حد يؤنسه ولا أي حاجة، فغلبه النوم فاستيقظ فوجد مائدة عليها أطايب الطعام والشراب ولم يجد أحدا. قبل ما يحط إيده على الأكل لازم يقول: مين اللي عمله ده؟ مين اللي عمل ده؟ إذن وأنت أقبلت على الله في كون لم يدخل تحت قدرتك سماء ولا أرضا ولا شمسا، كان يجب أن تسأل من صنع ذلك. لازم تسأله. فإذا أنت بتفكر مين اللي عمل الأكل ده، وجدت واحد من بعيد: يا شيخ مين اللي عمل الأكل ده؟ يقول لك: والله فلان ده راجل طيب، راجل صالح، وقاعد هنا ساعة ما شافكم عملتوا كده وضب لكم الأكل ده. وماذا يريد منا؟ قال لك: لا يريد إلا راحتكم. قال: كذلك الله. كذلك الله. تعالى بقى، الجماعة اللي هم بيقولوا بقى الكلام اللي بيقولوه الطبيعة والمش الطبيعة والكواكب ومش عارف ايه، غرضهم يقولوا ايه؟ يقولوا ان الله زاول الامر في ملكه مرة واحدة، وهو انه عمل الكواكب تعمل كل ده كوكب كذا وده كوكب كذا. يبقى أكن ربنا لم يزاول سلطانه إلا مرة واحدة وترك الأمر للكواكب. إذا ما قدروش يقولوا إن الكواكب هي اللي خلقت، بس الكواكب ربنا فوضها بقى أنها تعمل، برضو ما قالوش. يبقى إذا أنتم مسؤولون تقول لي مين اللي عمل الكواكب بس. ولذلك نقول له قيومية الله خلقت ووكلت كل كائن بمهمته، إلا أن يده فوق هذه المهمة يروح معطله، يخلق الملائكة يقول لهم الماء له سيولة، خلاص، لكن أنا أعطل هذه السيولة وأعمل منها جبل. قال له: يا موسى اضرب،
وضرب البحر كل فرق كالطود العظيم. وبعدين لما حب نفت أراد أن يضرب ضربة أخرى ليعود الماء إلى استطراقه حتى يمنع فرعون من أنه يجري وراه. قال له اترك البحر رهوا لأنني أريد أن يغتر باليبس ويدخل. فإذا كان في آخر الطريق أطلقت الماء في سهولته فيبقى أنجيت وأغرقت بالشيء الواحد. الله الله الله. يبقى إذا سلطانه على الأشياء مش خدالها وسابها الله. وهي دي اللي سايبها دائرة المعجزات. بدليل ان يضرب البحر قال يبقى كله كالطود. ولما يطلع في الصحراء ويستسقوه يضرب الجبل يطلع ميه. الله. يبقى المسألة طلاقة قدرة في ان يفعل ما شاء مما شاء. فاذا انتم اللي بتقولوا الكواكب هنقول لكم طيب ومين اللي وكل الكواكب انها تتولى هذه المسألة؟ يبقى رجعتم الى انه لا بد من وجود اله. نعم. وليس للكواكب مشيئة وقدرة. وظيفة عندها وظيفة بتؤديها. انما يعطلها في وقت ما يشاء ويخليها تنطلق متى شاء علشان تتأتى المعجزة. ولذلك هو سيدنا موسى لما قوم فرعون قوم وراه ماذا قالوا؟ إنا لمدركون. كلام كوني. هم ورانا وادي البحر. فيقول بملء فيه كلا. ده كلا دي يمكن أن تكذب في ساعتها. أم قال لا إن معي ربي سيهدين. قوانين تانية دي. نعم يا سيدي. حتى في رواية أبي هريرة ما أنعمت على عبادي قال الله عز وجل ما أنعمت على عبادي من نعمة إلا أصبح فريق منهم بها كافرين يقولون الكواكب وبالكواكب. نعم. أي نعمة يعني؟ هل الكواكب ليس لها قدرة ولا مشيئة؟ القدرة موهوبة للوظيفة. هو موظف يعمل ايه؟ موظف. مين اللي وظفه؟ الذي خلقها. يبقى لها وظيفة. في سورتي الشورى وفي سورة الشورى قال الله تعالى وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. فإذا أنزل الله تعالى الماء من السماء جعله سببا في إحياء الأرض بعد موتها كما في سورة الحج يقول تعالى وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. وقال تعالى أيضا في سورة الحج ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. في هذه البساتين الجميلة تنمو أشجار جميلة ونباتات رائعة وتظهر أزهار ذات ألوان تسر الناظرين. وتعدد ألوان الأزهار مقصود قصدا في فطرة الخلق لأن تعدد الألوان يجعل من البيئة النباتية لوحة جمالية في غاية البهاء والرونق والجمال. فالجمال مقصود قصدا في فطرة الخلق ذلك أن الله جميل يحب الجمال. تجد الطيور وتجد الحشرات البيئة المناسبة لها والغذاء اللازم لها في تلك النباتات وتلك الأشجار والأزهار. وتجد الطيور غذاءها من الحشرات وتجد الحشرات غذاءها من النباتات. وقد تتجمع بعض المياه في بركة صغيرة تلهو فيها الطيور وتعبث بمائها وتشرب منها وترتوي. وهكذا يخضر وجه الصحراء في موسم الأمطار فقط وبعد أن تنقطع الأمطار تموت النباتات وتختفي وتقفر الأرض وتصير صحراء جدباء موحشة. وعندما كما نرى في الصورة هذه كانت بساتين رائعة من قبل وصارت صحراء جرداء بعد انقطع عنها الماء. وعندما تنزل الأمطار
تحيا الأرض الميتة مرة أخرى وتخرج من كل النباتات والثمار وتخضر وتحيا. ونذكر قول الله عز وجل: ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير. ونذكر قوله تعالى أيضا: وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير. تظهر أنواع من الزهور الجميلة في منتهى الجمال والرونق والبهاء، تكسو الأرض بحلة قشيبة من الجمال والخضرة. لقد كانت صحراء قاحلة ماحلة ميتة بالأمس القريب، وما أن نزل المطر عليها حتى صارت أرضا مخضرة. ويعود الجفاف مرة أخرى وتنعدم الأمطار، ويعود الموت إلى الأرض مرة أخرى وتختفي النباتات والأزهار وتصير الأرض صحراء جرداء لا زرع فيها موحشة جدباء. وهكذا رأينا كيف أن الله ينزل من السماء ماء فيحيي الأرض بعد موتها. وفي وسط الصحراوات الواسعة تظهر بعض الينابيع المائية وتجري في الأرض نهيرات تسقي رقعة صغيرة من الأرض وتظهر فيها النباتات والزروع. إنها واحة من الواحات حيث يتوفر الماء. إن المطر هو بفضل الله وحده، بفضل الله وبرحمة الله، لا دخل لمشيئة أحد غير الله عز وجل. في الحديث القدسي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله عز وجل: أصبح عبادي مؤمن بي وكافر، فأما من قال مطرنا بفضل الله ورحمته فذلك مؤمن بي كافر بالكوكب أو بالكواكب، وأما من قال مطرنا بنوء كذا وكذا فذلك كافر مؤمن بالكوكب أو بالكواكب. رد الأمر إلى الكواكب والنجوم أمر له تاريخ طويل مع الناس. حتى يومنا هذا نسمع من يقول: إرادة السماء، مشيئة السماء، عدالة السماء. فهم يردون الأمر إلى السماء وليس إلى الله عز وجل. لا يقولن أحد نزل أمر السماء، هذا خطأ، وليقل نزل أمر الله. ففي سورة الحج يقول الله تعالى: إن الله يفعل ما يريد. لا يقولن أحد مشيئة السماء، نزلت مشيئة السماء، لا، ليقل مشيئة الله. فالله يقول: وما تشاءون إلا أن يشاء الله، لم يقل إلا أن تشاء السماء. وقال أيضا: ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله. ولا يقولن أحد الكتب السماوية، وليقل كتاب الله. فالله تعالى يقول في سورة فاطر: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة. إن إضفاء صفات القوة والهيمنة للكواكب والنجوم والسماء خطأ كبير، وذلك يرجع لسببين: الأول ترديد ما كان يقوله المنجمون قديما بحسن نية طبعا. الثاني خطأ من أهل المجاز، فاسم السماء ليس اسما من أسماء الله الحسنى، فلا يجب أن يطلق كناية عن الله عز وجل ولا مجازا، ولا يطلق عليه على الحقيقة. إن كل خلق في هذا الكون هو من خلق الله عز وجل، وكل أمر في هذا الوجود
هو من أمر الله تبارك وتعالى، لا آمر غيره ولا فاعل غيره، ولا توجد مشيئة لسواه، كما قال الله عز وجل: ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. كان الحديث اليوم عن نزول المطر من السماء، وعما جاء عن ذلك في القرآن الكريم والحديث النبوي الشريف والحديث القدسي الشريف، وصدق الله تعالى وصدق رسوله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.